السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشوفوا التتمه ديال دروس ليكونومي اي اورغانيزاسيون ادمينستراتيف دو لونتربريز وغنتعرفوا على لا استراتيجي دو لونتربريز. الوغ شنو هي لا استراتيجي ديال لونتربريز؟ بكل بساطه لا استراتيجي سي لا فيكساسيون دي زوبجيكتيف par l'entreprise et la mise en œuvre des moyens pour atteindre ces objectifs. يعني l'entreprise كتحاول انها تحدد مجموعه من الاهداف وكتجيب هاد الاهداف كنسميوهم اهداف استراتيجيه لي زوبجيكتيف استراتيجيك وكتحضر مجموعه ديال لي مويان بوغ اتاندر هادوك لي زوبجيكتيف استراتيجيك. يعني نعطيكم مثال، لونتربريز بغات تحقق واحد ou bien augmenter الشيفر دافير ديالها، الوغ خاصها تجيب الوسائل اللي غتمكنها من انها تحقق هذا الهدف. مثلا تقلب على دوطخ مارشي، دونك كونكيرير دو نوفو مارشي. مثلا لونتربريز كتبيع لي برودوي ديالها او نيفو ناسيونال، دونك غتحاول انها تقلب او نيفو انترناسيونال على دوطخ مارشي، يعني تبيع لو برودوي ديالها في دول اخرى. وهكذا غتكون هاد الوسيله هذه ديال لا كونكيت دو نوفو مارشي غتمكنها من انها تحقق واحد لوغمونطاسيون ديال الشيفر دافير. هاد لا استراتيجي عندها واحد لوبجيكتيف اساسي اللي هو لوبتونسيون او بيان لا كونسوليداسيون دان افونتاج كونكورونسيال. هاد لا استراتيجي كتمكن لونتربريز من انها تحصل على واحد لافونتاج كونكورونسيال، هاد التميز في مجال المنافسه باستعمال الموارد ديالها والكفاءات ديالها مع الاخذ بعين الاعتبار نقاط القوه ونقاط الضعف ديالها. المشكل اللي كتطرح لا استراتيجي هو الصعوبه اللي كتعيق لا استراتيجي هو لونفيرونمون. هاد لونفيرونمون اللي كيتميز بمجموعه من لي كاركتيرستيك. دونك لونفيرونمون كما كنعرفوا il est instable, il est changeant, il est variable. دونك كيتغير هاد لونفيرونمون هذا ما بين لحظه واخرى كيتبدل لونفيرونمون. يقدر باغ اكزومبل يدخل ان نوفو كونكورون اللي عنده واحد المنتوج بلو انوفون وغينافس لونتربريز، وهذا غيشكل لها une menace. Donc les menaces ou les opportunités qui jouent de l'extérieur de l'entreprise, notamment de l'environnement, ou les forces ou les faiblesses qui sont à l'intérieur de l'entreprise. وباش تحقق l'entreprise يعني باش دير لا ميز اون اوفر ديال الاستراتيجي خاصها تتبع واحد البروسيسوس. هاد البروسيسوس كنسموه البروسيسوس استراتيجيك دو لونتربريز. هاد البروسيسوس كيبدا من الدياغنوستيك استراتيجيك يعني التشخيص الاستراتيجي ديالها. لونفيرونمون كما كنعرفوا دونك لونتربريز لونتربريز كما كنعرفوا il évolue dans un environnement، يعني كاين لونتربريز وكاين لونفيرونمون. هاد الدياغنوستيك هذا كينقسم جوج انواع، ان دياغنوستيك انترن اللي كيهتم بلي بوين فور او لي بوين فابل ديال لونتربريز، يعني كيهتم بالمسائل interne de l'entreprise, notamment ses points forts et ses points faibles. Ou un diagnostic externe qui est l'environnement dans lequel évolue l'entreprise, notamment qui a les opportunités ou les menaces. يعني التهديدات والفرص ديال l'entreprise. هاد les menaces ou les opportunités qui jouent من l'environnement dans lequel évolue l'entreprise. وهاد diagnostic interne ou externe يعني ce sont des éléments liés, ils sont liés. يعني ما يمكنش l'entreprise دير واحد diagnostic interne بلا ما دير diagnostic externe، وما يمكنش دير diagnostic externe بلا ما دير diagnostic interne. إذا المرحلة الأولى قلنا هي diagnostic stratégique. المرحلة الثانية هي la fixation ديال les objectifs. هاد les objectifs
Donc, à la fixation des objectifs et qui consiste à déterminer les objectifs que l'entreprise souhaite atteindre. Des objectifs, ممكن يكونوا des objectifs de rentabilité, des objectifs de croissance, des objectifs de sécurité, etc. من بعد ما كدير l'entreprise la fixation des objectifs, غدوز لمرحلة أخرى اللي هي les décisions et les choix stratégiques. ناخذوا مثلا واحد l'objectif de rentabilité مثلا اللي هو الشيفر d'affaires. يعني l'augmentation ديال الشيفر d'affaires. alors خاصها دير لي شوا استراتيجيك باش يحققوا ليها هاد l'objectif. باش augmenter الشيفر d'affaires ديالها l'entreprise غدير la diversification par exemple. يعني غتنوع المنتوجات ديالها. مثلا الشركه مثلا ناخذ مثلا الشركه ديال بيك كما كنعرفوا انها كتهتم بالمجال ديال لي غازواغ، المجال ديال لي ستيلو والمجال ديال لي بريكي. alors كما كتلاحظوا هنا l'entreprise بيك il a développé l'activité ديالها، دارت la diversification pour atteindre l'objectif de rentabilité اللي هو l'augmentation du chiffre d'affaires. Donc décision et choix stratégique consiste à la détermination des moyens mis en œuvre pour atteindre les objectifs fixés. يعني l'entreprise كتجيب الوسائل، كتحدد الوسائل اللي غتستخدمها باش تحقق هذوك الاهداف ديالها. واخيرا اخر مرحله هو لو كونترول استراتيجيك. هذا الكونترول اش كنقصدوا به؟ il consiste à évaluer ou bien une évaluation entre les objectifs fixés et les résultats atteints. يعني كدير واحد التقويم لونتربريز، واحد التقويم ما بين الاهداف اللي حددتها مسبقا والنتائج اللي حصلت عليها. بهذا نكونوا سالينا البروميير شابيتر اللي هو لا استراتيجي. ان شاء الله في لي زوتر شابيتر اللي غيجيو مستقبلا غنشوفوا الانواع ديال لي استراتيجي ان شاء الله. ديسي لا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا لا فيديو هذه. ما تنساوش الى عجبتكم لا فيديو ديروا لايك، تبارطاجيو افيك فو زامي وتشتركوا في القناه باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.